السلام عليكم ورحمة الله. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وكويسين ودنيتكم جميلة ان شاء الله. يلا بينا يلا بينا. وقعتنا النهاردة نصيحة لكل اب وام. لو بنتك كاتبة كتابها ما تقعدهاش مع خطيبها لوحدهم لله. لو كاتبة كتابها هو مراته شرعا ما تقعدهاش معاه. لما ياخدها في بيته ساعتها بتقعد براحتها. وقعتنا النهاردة واحد خطب بنت، شاب خطب بنت لمدة كام شهر، لمدة سنة الله أعلم. دخول طلوع، والأب والأم على جديهم وشغالين، والأخوات صغيرين وساعات كتير بيلعبوا برا، والخطيب بيجي عمال على بطال داخل طالع. مفيش مفيش حواجز ومفيش حاجة براحته. تخلي اللي ما يغلطش يغلط. وحصل وغلط وحصل وغلط، والبت وجت في كارثة ومش عارفة تطلع منها. كل شوية تقول له يا فلان غلط، المدة بتمشي، المدة كذا، ما ينفعش. يقول لها ما هعمل ايه؟ احنا متفقين على موعد معين، هروح اقول لابويا وامي انا كذا وكذا ده يذبحوني. يعني انت خايف من امك وابوك وما خفتش على اللي انت هتاخدها؟ يعني انت خفت من ابوك وامك وما خفتش على اللي هتاخدها وهتكون في يوم من الايام ام ولادك؟ ده المفروض انت تكون تحافظ عليها. بس فعلا اللي خلى ابوها وامها مش حافظين، ما حافظوش عليها، ولا هي حافظت على نفسها. يبقى انت هتحافظ عليها بتاع ايه؟ ما ينفعش. يلا كلبة وهتروح، ما فيش مشكلة. المهم كذا مرة كذا مرة الولد مل. اروح اقول لابويا وامي انا ضحكت على البنت او عملت حاجة غلط وعايزكم تساعدوني عشان اتجوزها. يخلع من الموضوع ده ازاي؟ يعمل ايه؟ اخد صاحب من اصحابه، راحوا عند البنت، اتعرفوا على بعض والكلام ده كله. قال لها ده صاحبي وجاي يقعد معايا شويه والكلام ده كله. يعني انت مش مكفيك انت ده انت جايب صاحبك تضيفه كمان. المهم قعد شويه وبعدين قال له 5 دقايق اروح اجيب علبه سجاير يا صاحبي بسرعه واجي. صاحبه طبعا قال له طب ما ينفعش ان انا اقعد معاها لوحدي، اروح معاك ونيجي سوا. قال له عيب عليك، ده انا اضمن برجابتي، عيب عليك، ده انت اخويا واخوها. المهم البنت طبعا، اقول لكم اتكسفت؟ لا مفيش حد بيتكسف. لو بتتكسف ما كانتش عملت كده. المهم قعد مع خطيبة صاحبه واخينا مشي، وهي دخلت تعمل الواجب طبعا. هو مشي بس في دماغه مش هيجيب علبة سجاير. يخلع؟ لا مش هيخلع. راح لامها قال لها عايزه اروح اشوف خطيبتي النهارده، ما تيجي معانا يا حاجه والكلام ده. قالت له من امتى يا ابني؟ ما انت طول عمرك بتخش وبتطلع براحتك، ايه الجديد؟ قال لها معلش تعالى عشان ايه نجيب حاجه حلوه ونسهر النهارده. فين عم الحاج؟ قالت له لسه يا ابني ما رجعش من شغله. طب نروح نجيبه؟ يلا بينا نجيبه. راحوا جابوا الحاج والحاجه وماشيين في السكه. اجيب شويه فاكهه ناكلها، انا اجيب حلويات مش عارفه ايه. هي المرة امها مش مستغربه ولا حاطه في دماغها حاجه ابدا. المهم دخلوا البيت، فوجئوا بالواد. لا ما فوجئوش، عادي. ده يا ماما ده صح خطيبي جاب. قال لها خطيبك مين؟ انا ماليش دعوه، انا معرفوش. خطيبك منين؟ انا فكر ده ابن عمك ابن خالك، انا معرفوش. قالت له ازاي ده انت اللي داخل بيه دلوقتي من شويه وقلت لي هجيب علبه سجاير ومقعد. قال لها ما حصلش، اسال امك، انا لسه رايح لامك دلوقتي وبقول لها هنجيب شويه حاجات حلويات ونقعد نتسلى النهارده على فيلم على كوره قالت لها ايوه يا بنتي ما حصلش ده جد. قالت لها اسكتي يا اما انت ما تعرفش حاجه. قالت لها ازاي يا بنتي؟ ده انا وابوكي جايين معاه. مين ده؟ قالت لها ده هو صاحبه يا ماما، ده مش تبعي ولا تبع حد، ده هو اللي جايبه. قال لها اسألي نفسك انت جبتيه منين، وازاي يخش وانا مش موجود، وازاي وخرب الدنيا ودكها وراح مشي. صاحبه قاعد اتبلم كأنك كبيت عليه طن مية متلجة. لا عارف يرد ولا عارف يتكلم ولا عارف حاجة خالص. كل اللي عمله انه زاغ ومشي. امال هيعمل ايه طيب؟ هيخلع ازاي؟ المهم مطولش عليك وقولي طولي، ماليش نفسي اضحك. المهم راح الولد ده اللي هو صاحبه، للأسف أهله عارفين أصحابه،
لكن ده مش من الاصحاب المعروفين. بس للأسف الولد برضو عارف حد من الصحاب، فراح له: يا صاحبي الأمر واحد اتنين تلاتة، وأنا وجحت في كذا كذا، وأنا ما عملتش حاجة، وصاحبك عمل ليه كده، أنا الموقف، أنا موقف مريب، وأنا مش عارف إيه اللي حصل فيه. طب وليه بيعمل كده؟ طب فيه وفي إيه؟ المهم قال له: معلش، وأنا هصالحك أنت وهو، وأكيد ما يقصدش، وأكيد بيضحك، وأكيد وأكيد. المهم جات الأيام وراحت الأيام، مسكوا صاحبه اللي راح اشتكى له ده، قال له: انت بتعمل مع فلان كده ليه؟ ينفع كذا وكذا؟ قال له: انت اسكت، انت ما تعرفش حاجه، ده ولد قلعبان وجليل ادب وسافر، وانا دخلت لقيته مع خطيبته والكلام ده كله. قال له: لا، العمليه فيها حاجه، الانسان ده هو محترم وما يعملش كده، وانا صدقته. المهم كان في بقى مشادات مع صاحبه ده والكلام ده كله. البنت لقيت نفسها هتضيع حرفيا، خلاص عايز يلبسها مصيبه في الولد ده. ايوه، عايز يلبسها مصيبه، امال عامل كده ليه؟ عايز يلبسها مصيبه في الولد ده. يا مخطوبه، يا اللي كاتبه كتابك، خافي، متقعديش معاه لوحدك، والله لو بتموتي فيه وتعشقيه متقعديش معاه لوحدك، ساعة الصفر هيهرب، مش هيقدر يواجه اهله. طولش عليكم واللي طولي. المهم راحت البنت لأمه بقى، هي البنت نفسها راحت لأمه، قالت: هي موتة ولا اكتر، وفضيحة ولا اكتر، واحد اتنين تلاتة، اللي حصل من ابنك واحد اتنين تلاتة، وحصل من ابنك كذا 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 كذا. وكل ما كلم يقول: انا ابويا وامي ما اعرفش اواجههم. الام والاب طلعوا يعرفوا ربنا، بس مش كل مرة تسلم الجار. مسكوا ابنهم: حصل واحد اتنين تلاتة يا ابني؟ قال لهم: ايوه. حصل يا ابني واحد اتنين تلاتة؟ قال لهم: ايوه. وانت عايز تتهرب وتلبس واحد غيرك وتفضح ولية؟ قال لهم: هعمل ايه؟ طب ما انا خفت، عارفكوا انا لا في جهاز ولا في، ولسه بدري، وانا عارف الدنيا معاكوا ايه وراحة وجاية، وبعدين انت عارف الدنيا، يعني انت معكش اخوات، معكش امك، معكش كذا وكذا، انت خفت من ده كله، ما خفتش من ربنا؟ سبحان الله العظيم. المهم راحوا جوزوها للولد، جاب لي ميعادها وجاب لي جهاز عشان يلموا الدنيا. اقسم بالله هذا ما حصل. وانا بحكي القصة دي محدش يعمل اللي انا لان انت ما تضمنش ان هيجوزوكي، ما تضمنيش، ما تعرفيش ايه، ممكن يكونوا هم وحشين ويرموك ويتبلوا عليك اكتر من ابنهم وحجهم، انت مخطوبة او كاتبة ما دخلتيش بيتك، فلازم هيعملوا اوسخ من كده. ان كان بتحصل 1%، فمش هتحصل على طول، وانت اللي هتشيلي، وانت اللي هتشيلي العار طول عمرك. زائد انه حرام وعيب، ما ينفعش خطيبك زي اي حد غريب عنك، حتى لو كاتب كتاب زي اي حد، لا يلمسك ولا يجرب منك ولا يقعد معاك لوحده. اسمع الكلمتين امك، محدش هيقولهم لك غير اللي هيخاف عليكي.